افزع لابن عمك وطيب وتجمل، ترى الجميل يموت راعيه ما مات، واليا خطوا ربعك بحقك تحمل، الطيب خير من الردى 10 مرات. افزع لابن عمك وطيب وتجمل، ترى الجميل يموت راعيه ما مات، واليا خطوا ربعك بحقك تحمل، الطيب خير من الردى 10 مرات، واللي عوج ربعه برايه وشمل، ما تنفع الحسرات في فايت فات. وثلاث ما هي في حياتك تهمل، أمك وأبوك وحفظ 5 الصلوات والرابع. واللي عوج ربعه برايه وشمل، ما تنفع الحسرات في فايت فات. وثلاث ما هي في حياتك تهمل، أمك وأبوك وحفظ 5 الصلوات، وارضى بقسمك في الحياة وتأمل، واستغفر الله هالحياة ابتلاءات، واللي على أعراض العفيفات حمل، بكرة على أعراضه ما يلقى مراعات. وارضى بقسمك في الحياة وتأمل، واستغفر الله هالحياة ابتلاءات، واللي على أعراض العفيفات حمل، بكرة على أعراضه ما يلقى مراعات. ونرتفع راسك مع الناس صمل، ولا لا ترفع راسك بكل الأوقات، ودك تموت اسمك وفعلك يجمل، ولا تعيش وحسبتك حسبة أموات. الله الله الله.